Bonjour à tous, aujourd'hui on se retrouve pour une nouvelle vidéo, comment faire des chouquettes. Pour cela il nous faudra 70 g de beurre, 3 œufs, 90 g de farine, 160 g de l'eau, une cuillère à café de sucre, une pincée de sel. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. اليوم إن شاء الله غنقدموا واحد لا روسيت تاع لي شوكات. غنحتاجوا في المقادير بإذن الله سبحانه وتعالى 90 غرام ديال الدقيق، 3 البيضات، 70 غرام ديال الزبدة، 160 غرام تاع الماء، معلقة صغيرة تاع السكر، واحد شوية ديال الملحة. دونك في الأول إن شاء الله الرحمن الرحيم غنبداو بالسوائل، يعني نديرو الزبدة، نزيدو عليها الماء، واحد معلقة صغيرة تاع السكر، واحد شويه ديال الملحه صافي. نديرو هادشي فوق البوطه حتى يذوب مزيان. On va mettre ça dans la plaque à chauffer jusqu'à le beurre se fond. On a mis le beurre à fondre. Une fois qu'on a enlevé la casserole du beurre qui a fondu, on va rajouter d'un petit la farine. كما قالت ساره، من بعد ما دابت لينا الزبده حيدناها من فوق العافيه، ودابا غنبدا نزيدو الدقيق بشويه بشويه، لحقاش الا لحناه كامل غادي يولي لينا بحال الكركوبات صغيورين. دونك من الاحسن نزيدو بشويه بشويه. Après le mélange, on va rajouter sur la plaque à feu doux 4 minutes. فوالا كما قالت لاله ساره، من بعد ما درنا هذا الميلونج هاكا مزيان غنرجعوها فوق العافيه 4 ديال الدقائق. العافيه تكون مهيله كما درنا حنا هنا على النيميرو 2. دونك هذه كتمشي حتى ل9، مي حنا درنا على 2 ونحركو في خاطرنا. علاش؟ باش ننشف هاد لاباط الفو لا سيشي. ربعة ديال الدقائق. يلا ساره شد لينا الوقت الله يرضي عليك، لو طون. Après les 4 minutes, on va rajouter un œuf et on mélange, puis un œuf on mélange. كما قالت لاله ساره، من بعد 4 تاع الدقائق اللي دوزناها فوق العافيه ديال، غنبداو نزيدو بيضه ببيضه ونحركو مزيان. Une fois qu'on a mélangé, on l'a enlevé de la casserole parce qu'elle était très chaude et on avait peur que l'œuf elle cuit. دونك من الاحسن نديرو هاد الخليط في واحد لاصالاديير كومسا تكون بارده باش يكون عندنا اتساع باش نخلطوها مزيان، ولاباط تستافد من البروده ديال لاصالاديير. دونك لاباط ديالنا هي موجوده، نخليوها توجد ومن بعد غنديروها في لابوش. هاد لابوش هذا بحال هكا غنعمرو هاد لابوش ومن بعد نرميوها في الزيت. دونك الزيت، دونك هاد الزيت ها هو درناه يسخن حتى يوصل ل 160 درجه. Donc là on est en train de préparer notre casserole avec de l'huile et l'huile doit atteindre 160 degrés. دونك حنا درنا الترمومتر باش يوصل ل 160 درجه. عاد ممكن نستعمل لاباط ديالي في الزيت. C'est bon. Maintenant, on va mettre la pâte à choux dans l'huile. فهمتي اللعيبه؟ كما كتشوفوا هما كيطيبوا دابا كياخذوا شويه الوقت، يعني نصبروا معاهم شي شويه حتى يتحمروا مزيان. تبان لكم التحمار طلع شويه النص في لاباط، عاد نقلبوهم. Comme vous le voyez, ça prend un peu vraiment beaucoup de la cuisson. Vous voyez que ça prend de la dorure. C'est bon. Maintenant, on les a retournés. فوالا، يعني الديكور اللي بغيتو ديروه، يعني لما كتشدوا لابوش تبداو تدوروا ديروا الديكور اللي عجبكم، ديروهم كاع نتوما صغيورين. دبيليج ياك سلمى؟ اللي اللي عجبو شي ديكور راه يديروه.
ها هما كيما شفتوا ها هما طابو. نحيدوهم من الزربه ومن بعد نلوحو عليهم شويه السكر ولا سنيده ولا Quand vous mettez la pâte, il faut faire très attention parce que l'huile est très chaude. فوالا كما قالت لاله ساره. حدو مع الزيت راه كيطير، راه سخون بزاف. مي ها هنا كطيب، ها هنا الريزلطه الاولى كما شفتوا. من بعد نلوح عليها شويه ديال السنيده كومسا. هنا نديرو لهم شويه ديال السنيده. فوالا نقلبو هادو كما حمارو من تحت، نعاودو نقلبوهم دغيا نساعدو معاهم. الوليدات الصغار راه كيموتوا على هادشي. ياك ساره؟ Oui. هادشي بنين هادشي. اش كنقولوا لهم هادو نتوما؟ Les churros. التيوبس. هاي مشيتي بعيده سلمى. Eh oui, ça s'appelle comme ça. يلا يلا هادو طابو تا هما حيدوهم علينا. ديروا الديكور اللي بغيتو. عصرو كما جات هي هذيك. اش هذيك كي جات؟ On dirait un œuf. يلا. Voici notre chouquette. On l'a fait en forme que vous voulez. On a fait plein de formes, comme vous le voyez, machallah. Donc, comme d'hab, si vous avez aimé la vidéo mes loulous, n'oubliez pas de liker, commenter, partager et surtout de vous abonner. Et n'oubliez pas d'aller checker notre Instagram qui sera en barre d'infos. دونك كما قالت سلمى الكاطو ديالنا هو صوبناه كيموتوا عليه الوليدات الصغار. جربوا في ديوركم ان شاء الله ويعجبكم. دونك بالصحه والراحه، راه ساهل ما كياخذش الوقت بزاف، ربع ساعه الماكسيموم، ما ربع ساعه وكثيره يعني راه بسرعه. ان شاء الله تجربوه ويعجبكم. يلا استودعكم الله والى لقاء اخر.